خرج عمرو ما سعد. شوف شوف، عطاك النقعه، نجيك من الاخر. شوف 51 مليون سنتيم بالفراش ديالها، وعندك مصعد الدار البيضاء الازهر فيها 56 متر. هذا هو الدور ديالي، وكنحط لك رقم الملك في العنوان. اقولها واكررها، بعدا ما كنجيش باش نتصور ولا ندير ال buzz، كنجي باش نبيع. باش نبيع خصني نعطيك المنطقة وخصني نعطيك المساحة، ما خصنيش نعطيك رقم مول الدار. وانا براسي هوته. اوه شوف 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 دار، الا قلت لك دار، اسمح لي اسمح لي اسمح لي، الدار كتجي بحال هكا، مكيف، الصباغه ديال الخيال. شوف لي التريات، شوف لي الصالون، شوف لي المطبخ. واو، هذا هو فن استغلال المساحة. واي حاجة كتشوف في الاثاث راه كتبقى الاخوان، حتى حاجة ما كتحيد. هاد كلوريكس كتبقى، هذا خاصك تجي تلقاها بحال هكا. فهمت؟ شوف نحاول ندير اخوان، راه ماشي اي فراش وماشي اي sanitaire، كنهضروا اخوان على Hansgrohe. شوف شوف حتى السيد اللي صايب الكوزينة الله يعطيه الصحة مشكور. voilà شوفوا، شوف البيبان كيفاش blindés ياك. انت غرفة النوم الاولى هي هادي، عبارة عن صالون. صراحة الهدوء، اش كتسمع؟ اش كتسمع؟ شوف زقزقة العصافير، شوف ال bardage بال TV. يا سلام، هذا كتسمى حمام الاخوان. شوف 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 الحمام كيفاش داير. شوف شوف، عطاك الله الصحة السيد اللي صايب الدار، اللي عطاك الله الصحة. ال bonjour ديالك كتشوف فيا خويا، برافو عليك. رحم الله عبدا عمل عملا صالحا فاتقناه. غرفة النوم يا هادي لا LED بال rose، نعم سيدي. وعندك العنبرة وعندك les placards. انا خويا كيفاش الدار بعدا؟ تنقيطي على الدار 9 على 10، 56 متر، واعرة الدار. الثمن اخوان صراحة الكاميرا ما عرفتش علاش كاينة، المهم اللي باغي يخليها ما عنديش مشكل، كاين اللي كيخليها على قبل باش يقابل الدراري الصغار. الثمن اخوان 51 مليون سنتيم غير قابل للنقاش وبالفراش ديالها. وعندك مصعد الازهر الدار البيضاء بالتيسير. اعانكم الله، احبكم في الله. الله يجيب لكم الرزق الاخوان والتيسير، وتشريو ان شاء الله، ما تشريوش ان شاء الله شقه، تشريو ان شاء الله فيلا على يديا. نعاونكم.